السلام عليكم ورحمة الله. سمحوا لي على هاد الغبرة، راه صحاباتي خواتاتي عارفين شنو كاين. la chaîne راه كانت مبلوكيه ليا وكان مشى ليا ال AdSense، ودابا راه باذن الله يقدروا يرجعوه ليا وانا رجعت معاكم. وراني دايرة قناة وحده اخرى، اللي بغى يدخل عندي مرحبا، نحطها لكم في صندوق الوصف. اليوم درت واحد المسمن بلا دليك وبالعجينه جارية، شفتو في اليوتيوب قلت اجي نجربه، والصراحة صدق غزال اللهم بارك، صار بلا عذاب بلا محين بلا حتى شي حاجة، جا غزال عام زيناتو. المهم غادي ندوز معكم الوصفة. قبل ما ندوز بغيت غير نطلبكم، هاد المرة ما عمرني طلبتكم وقلت لكم ديروا لي abonner ولا j'aime، انا محتاجه غير 4000 ساعة. الا قدرتوا تشوفوا لي الفيديوهات الله يجازيكم بخير، شوفوا لي الفيديوهات بطبيعة الحال الا عجبوكم، وراه ان شاء الله غادي يعجبوكم. ويلا بسم الله على بركة الله. درت في هاد العجينة تاع المسمن شوية تاع الخميره، يعني راس معلقه صغيرة تاع الخميره وشوية تاع السكر غير على حساب باش تحمر العجينة، ودرت معلقه ديال يعني الملحة على حساب نتوما كل وحده وشنو تدير. وهاد العجينة انا درت فيها جوج زليفات تاع الدقيق الابيض وزليفه تاع السميده، يعني بحال نص كيلو تاع الدقيق الابيض ورابعه تاع السميده رقيقه. السميده يعني ال semoule fine، الفينو. ودلكتها كيف ما تتشوفوا، راني جريتها درتها جارية، راه غير خلطتها وخشيتها في ديك الميكه، خليتها ارتاحت واحد 15 دقيقة تقريبا، المهم ما بين 5 دقائق حتى ل 15 دقيقة. وعاودت دلكتها تقريبا ما كاملاش 3 دقائق، ما بين 2 دقائق حتى 3 دقائق، غير باش تجمع مع بعضياتها. ورجعتها في هذيك الميكه وخليتها تقريبا واحد 5، المهم ما بين 5 دقائق حتى ل 15 دقيقة خليتها. وبديت نكور فيها، درتها كويرات صغار، رجعتهم في هذيك الميكه، دهنتهم بالزيت بطبيعة الحال، حطيتهم في الميكه ومباشرة بديت التوراق. غادي نحتاجو في التوراق شوية الزبدة دايبه والزيت والدقيق، يعني الدقيق اللي استعملته في العجينة مخلط بالسميده وشوية ال force، هذاك الشيء درت، وزدت فيه شوية الخميره ديال الحلوة. المهم ها نتوما كما تتشوفوا التوراق عادي، اي توراق تاع المسمن، وكانت ساهله لي، يعني ما كنتش مضطرة نخليها ترتاح بزاف اولا ندير ليها حمام مريم. انا فايت ليا درت لكم المسمن بحمام مريم، هذه ما كاين لا حمام مريم لا حمام خديجة، ديروا ليها غير جريوها والماء بارد، وها نتوما خرج المسمن غزال بلا تماره بلا عذاب، ومحمر ومقرمش. انا غنخلي لكم واحد الفيديو فيه ديك التقرميشه تاع المسمن اللهم بارك، وبالصحه والراحة. سمحوا لي الفيديو درتو لكم خفا زربا، بغيت ندير لكم ما قل ودل باش ما تملوش من الفيديو، وان شاء الله مازال غنديروا وصفات اخرين. الفيديو الاصلي راه كان فيه تقريبا شي 10 دقائق ولا اكثر، وانا حاولت نبقى نقصر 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 حتى تيجي لكم قل من 4 دقائق، غير باش تستافدوا يعني وما تملوش من الفيديو. والمهم بالصحة والراحة البنات، ونعاود غير نطلبكم الا قدرتوا تشاهدوا ليا الفيديوهات، حيت انا محتاجه لديك 4000 ساعة، ما بغيتش نخدم الغش حيت فايت ليا خدمت بالغش وخرجت على القناة، ما بغيتش نخدم بالغش. الا عجبكم الفيديو راه القناة ديالي فيها ما يتشاف اللهم بارك، دخلوا شوفوا ليا الفيديوهات ديالي. وشكرا على كاع اللي داروا ليا متابعه، يعني دوك 1600 ولا 1500 كاملين، نقول لهم شكرا بزاف بزاف، الله يجازيكم بخير. والى الوصفة الجاية ان شاء الله، بوسات كبار.